طبعًا أنا باشكر كل الناس اللي هي جاوبت على السؤال، والإجابات كلّها مميزة، وباشكركم جدًا مرّة تانية، وعايز أتكلّم عن الحالة دي. الحالة دي مش مجرّد تحليل كيراتين طالع، ولا مجرّد شعر بيُقع ووش شاحب، دي رسالة من الجسم بتقول إن أنا عندي خلل داخلي بدأ يطفو على الوش، يا جماعة اسمعوني. طيب خلّينا نقرا الرسالة دي واحدة واحدة. لو أنا باتكلّم على مريضة 38 سَنة تعاني من تساقط في الشعر شديد، في شحوب في الوجه، في هشاشة في الأظافر، تحليل الفيراتين 7 والهيموجلوبين 12 واحد. خلّينا نشوف الاعتبارات دي. أول حاجة السِن، يعني 38 سَنة في مرحلة اسمها مرحلة تحوّل الإيقاع الهرموني، مش لسه شباب جسمها شغّال بكامل طاقته، ولا هي في سِن انقطاع اليأس، هي في مرحلة تذبذب الهرموني والنفسي والفسيولوجي الدقيق جدًا. طيب الأعراض اللي معانا اللي هي شعر بيُقع، وِش شاحب، أظافر هشة، وتحليل الحديد المخزون 7 والهيموجلوبين 12 و1. لو بصّينا بنظرة سطحية كده نقول الهيموجلوبين كويس. لكن لو دخلنا شوية وعمقنا كده في الحالة هنلاقي إن المخزون تحت الأرض وقرب يخلص، العروق لسه فيها مية بس البير معايا نفسه فاضي. فاحنا بنقول إن الحديد ده مش بس عنصر، ده طاقة دموية بتحمل معاها الحرارة والحيوية والروح الجسدية. لما الفيراتين بينزل بالشكل ده اللي هو 7، ده معناه إن الجسم عايش على الحد الأدنى من الاحتياطات، وبدأ يسحب من المخزون عشان يحافظ على صورة الدم على قد ما يقدر. فالهيموجلوبين 12 واحد شكله ظاهريا سليم، لكن بيقول كأنه واحد واقف كده على الحافة لسه ما وقعش، مجرد زقة بسيطة هيطيح على طول. لو بصينا على الأعراض دي وفسرناها، يعني سقوط الشعر، وجينا كلمناكوا بلغة الأخلاط، الشعر بيغذى من الدم والخلط الدموي النقي. لو حصل فقر في حرارة الدم ولطفه يبدأ الشعر معايا ينشف، يجف، يتساقط. وده بالظبط اللي بيحصل معايا لما الحديد ينزل، الدم بيبقى تقيل مش قادر يحمل الغذاء بتاعه للأطراف زي الشعر والبشرة، لأن الطاقة الحيوية كلها رايحة فين؟ رايحة للأعضاء الحيوية. طيب الشحوب في الوجه معناه ايه؟ معناه نقص في الدم النقي الواصل للبشرة، وده إشارة إن الخلط الدموي أتقل، وفي نفس الوقت قلة النضارة، وفي بعض الأحيان كمان بيدخل معاه خلط سوداوي بسيط بيزود الإحساس بالخمول والتعب الصباحي، ويفتح الباب لأعراض اكتئاب كده بسيطة. طيب لو بصينا على الأظافر دي مراية للكبد والدم، لما بيحصل نقص في تغذية الدم أو بترسب بلغم في العروق الدقيقة بيبدأ يحصل معايا ضعف في بناء الأظافر، وده بيخلينا نشك في إيه؟ خلينا نشك في الكبد مش قادر ينظم الأخلاط بشكل كويس، أو مثلا في بلغم على الكبد مثلا وحوالين الأطراف بيقول للأطراف أنت مش قادرة تتحركي بشكل كويس. فخلينا نقول برضو إن الفيراتين لما بيكون في النسبة 7 وناقص بالشكل ده، الهيموجلوبين معايا بيقول لي لا أنا كده مش تمام. حتى لو 12 واحد من 10 وشفنا الهيموجلوبين عامل ازاي، نقول الوظيفة الديناميكية للحديد في بناء الانزيمات ونقص الاكسجين ضعفت، على اساس ان هي مش هتعرف تجدد الخلايا مرة تانية. فنبص على الحالة ككل هنلاقي ان الحالة شحوب وسقوط شعر وهشاشة، معناها ان السوداوية والبلغمية عالية عندها، معناها ان في حاجة في الجسم بتخلي امتصاص الحديد ضعيف، والكبد مش قادر يحول الغذاء لدم ناضج، والطحال كمان الطحال مش قادر يكون نشيط كفاية عشان يقوم بالمصافي بتاعته ويصفي الدم، والأمعاء فيها ضعف في النار الهضمية الداخلية إن هي تمتص الحديد ولو حتى بنسبة ضعيفة. محتاجين نتأكد من تحاليل كتيرة جدا مثلا في حالة زي كده، زي السيري اكتيف بروتين، الاي اس ار، البي 12، هرمون الغدة الدرقية، في الهالوباكتر بايلوري، تحليل براز كامل، سونار برضو على البطن والحوض. وممكن تكون معايا احتمالات زي وجود نزيف داخلي، نزف داخلي مثلا زي في نزف في البواسير، او مثلا حتى البريود فيها غزارة كبيرة، احتمال وجود ضعف امتصاص ناتج عن مثلا مشاكل في المعدة، عشان كده الفحوصات بتاعة المعدة لازم تكون معايا بشكل قوي، احتمال وجود سوداوي على الطحال والكبد، ممكن تكون ده هو اللي مانع الدم بشكل ان هو يكون فعال، احتمالية وجود استعداد لأنيميا نقص الدم المزمن اللي بتسبب مثلا او بتكون في سابقية ليها في فقر الدم الفعلي بسنين. وحبيت اوضح كل الدلائل والاشارات بالشكل ده لان في علاقات كتيرة زي كده متداخلة، محتاجين ان احنا نسمعها بشكل اعمق وبشكل ابين واوضح.